لنتعلم ما هو CSS Variable وإذن function var و counter المتواجدين في اللغة CSS إذا ترجمت Variable إلى لغة عربية سوف يكون معناها ما تغير هكذا الشيء بالاختصار أفهم على أن Variable يكون عبارة عن اسم تقوم بإنشاية وتقوم بتخزين دمنها قيمة التي تقوم بتحديدها ولحقا يمكنك وصول إلى القيمة المخزنة من خلال الاسم التي تقوم بتحديدها لإنشاء Variables في CSS تقوم بإستخدام علامة ناقص ناقص ثم الاسم من Variable ثم تقوم بتحديد القيمة التي ترغب بتخزينها وإن كنت لاحقا ترغب بوصول إلى القيمة المخزنة يمكنك أن تقوم بإستخدام الوظيفة لسم var ثم تقوم بتحديد الاسم التي تقوم بتخزين بينات بها بالنسبة counter معناها إذا قمت بترجمتها سوف يكون عداد أو هكذا الشيء بالاختصار يتم استخدامها لإنشاء عدادات ويتيح لك التعقب وعرض عدد الزهور لعنصر معين بالنسبة counter increment يتم استخدامها لزيادة قيمة العداد و counter reset يتم استخدامها للتصفير العداد لنأخذها مثلها لكي نتعلم كيفية إنشاء Variables والاستخدام يوم وأيضا كيفية استخدام counter لإنشاء Variables بكل سهولة تقوم بوضع هذه النقاط ثم تقوم بكتابة العمل Root معناها جزرها وهكذا الشيء لإنشاء Variables كل ما علينا نقوم بوضع ناقص ناقص ثم الاسم Variable لنفترد أرغبية إنشاء اسم للتخزين دمنيا أحد ألوان ولاحقا أرغب باستخدام تلك القيمة في أي مكان أرغبها لنفترد أرغبية تصميتها Blue على سبيل سال لون أزرق وأرغبية تحديد القيمة التالية لها ولنفترد لاحقا أرغب باستخدام القيمة التالية في مكان ما على سبيل سال أرغب بجعل أرغب في الموقع بذلك اللون مثل ما تشاهدت وهكذا يمكننا استخدام نفس القيمة في أكثر من مكان وعندما نقوم بتغيير القيمة سوف يتم تغييرها في جميع الأماكن المستخدمة هذا هو الشيء الجميل إذا قمنا باستخدام الطريقة التالية على سبيل سنقوم بتحديد القيمة في أكثر من مكان على سبيل سال يتواجد لدي عنصر Paragraph وأيضا كثير من أعناس أخرى قمت باستخدام نفس القيمة عندما أرغب بالتبديل يجب علي أن نقوم باستبدال القيمة بالشكل يدوي لجميعهم عندما نقوم باستخدام Variables كل ما عليك أن تقوم فقط بالتغيير القيمة المخزنة من الـ Variables هذه هي أحد فوائد استخدام Variables لنأخذ مثال آخر لنفتر هذه التواجد هذه أحد عناصر على السبيل سريحة على النص أرغب بيعطيها لون مختلف وأرغب على السبيل سبيل سيجعل اللون النص بل لون الذي يملكه الـ Variable التالي بالنفس الطريقة يمكنك بكل سهولة وأرغب بيتكبير الحجم الخاطئ وإضافة Beading فقط تشفى وإن كدأ نرغب بي إنشاء مزيد من Variables بالنفتة الطريقة لنفتة نرغب أن نرغب بإنشاءhes نرغبما نرغب عليها تعلمت ما هو CSS Variable وأيضا كيفية استخدامها بالنسبة Counter لنفتره يتواجد لديه عنصر ويحتوي على عديد من عناصر أخرى على سبيل سار يتواجد لديه List ويتواجد بها عديد من الأصور من البيانات لنفتر من خلال CSS أرغب نقول قم بتحديد List التالي ثم العناصر Le المتواجدة دمنها List Item وهنا أرغب نقول قم بزيادة العدات قم بإضافة إلى الاسم التالي على سبيل سار My と 1 في مساء الحالي يتواجد بها 5 عناصر فهذا يعني على سبيل المسال إذا قلت قم بالطبع قبل أو بعد المحطوى العنصر التي تقوم بتحديد القيمة التي يملكها على عدات سوف يقوم بقيام بزي Elise لنقوم بتجوى لنفتره أرغب نقول في كل سطر من الأصور البيانات على سبيل المسال قم بإضافة في بدايةها القيمة التي نقوم بتحديد في مساء الحال أرغب نقول القيمة التي يملكها على عدات يمكننا الوصول إلى القيمة التي يجب لك العداد من خلال الـ function الذي يسمى counter ثم نقوم بتحديد الاسم قمت بتصميتها myCounter إذن بهذه الطريقة مثل ما تشاهد ويمكننا أن أقول هنا على سبيل المثال في كل مرة قم بإضافة 2 إلى القيمة التي يجب لك العداد طبعاً لا تقوم بوضع فراغات ربما قد لا يعمل مثل ما تشاهد بالنسبة للمثال الثالي لنفترد العداد الافتراضي أرغب بحصفها ولحقاً بعد ما قم بإضافة العداد التي قمت ببرمجتها على سبيل المثال أرغب بإضافة هنا أيضاً الشكل الخاص التالي كل هذه الأمور الممكنة وأرغب على سبيل المثال بتغيير اللون بالاختصار يمكنك أن تقوم بتصميم المحطول التي ستقوم بإضافته من خلال CSS بكل سهولة وباحترافية بالنسبة لـ counter reset يمكننا نقوم باستخدامه لتصفير العداد أو يمكننا نقوم بتحديد ابتدام من أي عدد يبدأ العدد هنا بما أن أرغب بالتطبيق على العناص التي تواجد ضمن العنصر الـ ol نقوم بتحديد العنصر الذي نرغب باستخدام counter increment ضمنها وثم نقول نرغب بتصفير العداد تم في مقتل حالي من قبل من صفرة ولكن ماذا إن كنت أرغب بنقول أبدأ العدد ابتدام من عدد خمسة هذا الشيء أيضاً ممكن مثلاً ما تشاهد هل يقبل العداد السلبية لنقوم بتجبه لنفترأ أرغب به أن نقول أبدأ العدد ابتدام من ناقص واحد نعم أيضاً ممكنها بالنفس المفهوم يمكنك أن تقوم بتطبيقها على table أو أي عنصر آخر من عناصر HTML ترجمة نانسي قنقر